كي حطيتها البارح في story قلبتوا عليا الانستغرام كامل، حبيتوا la recette. تحلية رافايلو ما كانش اللي يقدر يقاومها، جيت قرمش وماهيش خلاص حلوة بزاف، مغرف ورا اختها ما تفيقوش كيفاش تكمل. شوفوا معايا بزاف سهلة. عندي gaufrette تاع la vanille مع شوية حليب، نحط طبقه تاع gaufrette ودهنه خفيفة تاع حليب ما تكثروش. وللكريمه راح نحط 250 غرام ماسكاربون ولا ديروا fromage régime مع la vanille ومنكه جوز الهند، نطلعهم شوية ونزيد عليهم كاس من la crème fraîche اللي تكون باردة ولا ديروا la chantilly mais تجيكم شوية حلوة، نطلعهم مليح ونزيد عليهم 3 مغارف كبار من حشوه رافايلو تاع غوستو. هاد ال fourrage فيه اللوز المحمص و la noix de coco بزاف بنين، زدت 3 مغارف كبار من la noix de coco وطلعت الكريمة وراهي واجدة. ونروح نحط نص كمية الكريمة على الطبقة الاولى نمشيها مليح، وهنايا عندي شوية من le fourrage تاع غوستو اللي كنت سخنته شوية باش يعاونني في الخدمة، درت طبقه رقيقه ومن بعد زدت درت طبقه من ال gaufrette هنايا ما شمختوش، كملت فوقو طبقه الكريمة اللي بقات، مشيتها مليح وجيت ندير اخر طبقه واللي فيها 100 غرام من ال chocolat blanc مع 100 غرام من la crème fraîche سخونة وشوية من منكه جوز الهند، ونفرغ هاد الكاناش على التحلية تاعي ونزين بشوية جوز الهند على الاطراف مع شوية رافايلو في الوسط. وشوفوا كيفاش تجي تشهي. خليوها غير تبرد شوية، ماشي لازم تبات، وقدموها بالمغرف. شوفوا كيفاش تجي سايحه وتقرمش. جربوها اليوم في السهرة وهذا ما كان.